Ich heiße ملك. Ich heiße جودي. Ich bin رقية. My name is Malik. النهاردة يوم ورشتي، تعالوا أفرجكم يومي بيمشي ازاي. قبل ما يجي يوم الورشة لازم يكون معايا حاجات أساسية ولازم تكون جاهزة، مثلا الورق اللي بوزعه في الورشة أو الباوربوينت اللي بشتغل منه أو حتى الكونتنت اللي المفروض أشرحه. وطبعا ما ينفعش انسى الانشطه والاكتيفيتيز اللي المفروض تكون موجوده جوه الورشه علشان الورشه ما تبقاش كلها نظري وممله. بس الحقيقه اكتر لحظه بكون سعيده وفرحانه فيها في خلال الورشه هي اللحظه اللي بلاقيهم طلعوا فعلا نتيجه وبيتكلموا الماني. Ich bin 15 Jahre alt. Ich komme aus Ägypten. Mein Lieblingsfächer sind Arabisch und Mathematik. Ich wohne in Alexandria. Ich komme aus Ägypten. Ich spreche Arabisch und Deutsch. Meine Hobbys sind Schwimmen und Fußball spielen. Sehr gut, danke Abdurrahman. Bitte. Ich bin 14 Jahre alt. Ich wohne in Alexandria. Ich spreche Arabisch, Französisch, Englisch und ein bisschen Deutsch. الورشة دي بقدمها في مكتبة النشر في مكتبة اسكندرية. الورشة دي كانت مدتها 2.5 شهر. الوقت عدى بسرعة جدا وخلاص مبقاش فاضل غير مرة واحدة والورشة تخلص. بصراحة متضايقة شوية، بس أنا قضيت أحلى وقت معاهم، ومش هما بس اللي اتعلموا، أنا كمان اتعلمت. حقيقي فخورة بكل حد بيحاول ويجرب ويقع ويتعلم.